في محمية وادي الريان بمدينة الفيوم أنواع مختلفة من الطيور زي صقر الشاهين، الصقر الحر، البط، السمان، طائر أبو منجل والهدهد وأبو مغازل. من أشهر الطيور اللي هناك طائر صياد للسمك اسمه الأبقع، بيعتمد على الأسماك في غذائه، وعند الصيد بيحلق مرفرفا في مكان واحد قبل أن ينقض بسرعة على فريسته.